الجزء اخر من الجناح نتاع حليمة ابنه الرئيس السابق زين العابدين بن علي. جناح الخاص طبعا، باش نخلي الكاميرا تحكي لكم، فماش تعاليق مهمه. خليكم تشوفوا الجناح، غرفة النوم. إذا ذا جزء آخر من الجناح نتاع حليمة ابنة الرئيس السابق. الكوجينة، المطبخ، كما تشوفوا مطبخ متميز فخم، فيه des touches نتاع des touches شبابية، يعني لمسات شبابية. ونخلي الكاميرا تحكي لكم الباقي باش تكتشفوا بقية قصر سيدي الظريف مع بعضنا. إذن.